ليه بيقدم اعترافات خطيرة تقلب كل الموازين بخصوص قافلة الصمود. اسمع كده. علي يا ربي ان الكلام اللي بنقوله انا نتحاسب عليه شخصيا مني انا ولي انا في نفس الوقت. يعني هذا الكلام وجهة نظري، ما نبيش ناس انا تزعل مني لاني قاعد نقول في الكلام هذا. القافلة يا جماعة مبداها الاول هو فلسطين واطفال فلسطين الجياع. وبكل بساطة يشهد الله ان الشيء هذا حلم كل واحد فينا، وانت اللي قاعد تشوف انا متأكد انه حلمك، لكن للأسف لقينا حاجات تانية. مبدئيا انا ما نبيش نتطرق لك في حاجات ما نفقهش فيها هلبة وباش ما نظلمش فيها ناس، لكن انا بنوضح لك حاجة واحدة. من اول ما بدا الموضوع يحاولوا انه هو يقسموا شرق وغرب، وانا اين تقف الحافلة تبدا حدود اسرائيل. انا من هنا عرفت ان في سم في العسل اللي قاعدين ناخذه فيه. مع شوية تحري يمين يسار البني آدم يحب يستكشف، عرفت إنه بكل بساطة حتى المنظمين لهذه يعني باش ما نظلمش، يعني خلينا نقولوا 50% من المنظمين اتجاهاتهم وعقلياتهم متطرفة بطريقة غريبة. يعني يفكر في شيء وينبذ الشيء الثاني. يعني مثلا يقول لك هذوكم الناس يهود، لكن لو قلت على الناس الثانيين يهود لا غير صحيح. وفي نفس الوقت يعني بما اني انا مسلم، لو نقول لي شخص عليه انه يهودي كاني انا كفرته. يعني انا وانت نعرف اليهودية شنو هي، باهي من كفر مسلم مش فهو كافر؟ لا، يتغير الفكر ويتشقعب من جديد. كذلك خليني نوضح لكم شيء، والله العظيم يا اخوتي الشيء اللي صار هذا راهو كارثه. انا خليني نقول لكم من الاخير، انا خلاص تعبت من الموضوع. الفتنه اللي في الموضوع كبيره هلبة. ناس اصحابي اللي تشوفوا فيا، هذا رايي الشخصي، ما نبيش حد يزعل مني انا لو انت كان نظرتك تاني، لكن اللي قاعد يصير هذا فتنه. وبحكم تخصصي قانون دولي، الشيء اللي نشوف فيه هذا فيه اجنده اكبر مني ومنك ومن الشباب مسكينه اللي طالعه وتتكلم، او ان حتى مفكرين نفسهم فاهمين. لا والله الاجنده اكبر من هيك بهدفها يا جماعه. انا بالنسبه لي الهدف الاول اللي نشوف فيه ان ليبيا تتقسم، وانا عمري ما نرضى اني نكون في فتنه في هذه البلاد، او اني نكون سبب في فتنه. ويشهد علي يا ربي والناس اللي تعرفني من حساباتي الاولى، يشهد الله عمري ما رضيت فتنه في البلاد، ولا عندي لا شرقيه لا غربيه، ولا يهمني اي شيء ثاني. لكن يا جماعه ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم.